Social media. واحد البلاصة اللي vraiment انا كنت turn فيها، كنت في تيك توك، انا ندير live في تيك توك، كان عندي بزاف عباد تبوني في تيك توك، mais محتوى كيما واحد العباد اللي يقولوا لهم cringe people. Mais bébé, je vais mieux, ماشي كورونا. Telling myself I won't. بدينا نصوروا يو. هذا انايا واحد الكائن غريب في عمره 18 سنه، décidé يدخل يوتيوب. بصح علاش خوتي؟ كي نجيو نروحو نقربوا ال content تاع الجزائر حيشوفوا واحد العفسه، واللي هي لو كان تسقسي n'importe quel هذا مع ال content تاعي في تيك توك راح يقول لك لا اله الا الله، content ما كاش content. كيفاش عندك هاد les vues؟ دوكا اختلف الوضع شويه. السلام عليكم، شاك دير العزيز؟ والله غير راني عيان مع 14 تاع الفيديو يا خو، عياني عياني grave grave لك. وكي نقول لك نايا c'est que نايا اختارت يلقاوني راقد قدام ال PC. وتقعدنا la question الكبيرة اللي دائما نسقسو روحتينا، وين راهي الغلطة؟ باش نعرفوا هاد la réponse لازم نروحوا لواحد البنادم. لا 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 لا، ماشي انت. السبه هو انت. ها كيف السبه؟ انا يتحرش بيا سامي. وقيلا وليت كال من هذوك لا جايز ومن معليش، فهمني كيفاه. هنا لازم نقولوا story time ولا الوقت اللي نهضر فيه في الفيديو. السلام عليكم. ايوا يا خوتي، لا بالي بلي حد هضروا ليا كامل كون بنادم دار في تيك توك راح تبداو تقولوا راك تهضر على روحك من مليم. Nigga. I'm not talking about myself. راك شايف انا دوكا pour le moment l'objectif تاعي نخدم لكم content اللي راح تشوفوه grave grave شباب. Mais ال problème وين راهو؟ ال problème c'est que العباد ماهمش يداموا فيا باش ندير هاد ال content، العباد راهم يتهموا في العباد التافهين. دوكا par exemple حتريه تخمم تقول مع روحك كي تدخل تيك توك la page تاع تيك توك ولا تدخل la page تاع انستغرام ولا n'importe quelle page في هاد الدنيا، واش حتلقى؟ تلقى العباد التافهين. متابعة التافهين من خلال هذه الوسائل الذين صاروا هم سادة ال social media كما يقولون. تلقى العباد اللي ما عندهم حتى عفسه يديروها. كاين عباد حتى وين يلحقوا يحطوا nothing، شغل بنادم يرمي عن بالي شان يدير face bizarre. متابعة التافهين هؤلاء، لأن هذه الأجهزة من يملكها؟ أو البرامج بشكل عام، تويتر وفيسبوك، من يملكها؟ يملكها ناس كفار ما يريدون لنا الخير، فيجعلون هؤلاء التافهين هم المشهورين، هم اللي كذا متابعين كذا. دير face grave bizarre. Donc يا خويا المشاهد، هذه كرسالة لك، رسالة لازم تحطها في راسك. اعرف واش تدعم. علاش؟ Parce que كاين عباد كي تدعمهم راح يطغاو، راح يديروا face catastrophe، راح يديروا face ما عندهم حتى معنى، ما راح يفيد المجتمع تاعهم، ما راح يخليك تستمتع، ما راح يدير والو. واحيانا بعض الناس اللي فعلا على الخير وهذا يحجبونهم او يحجبون بعض كلامهم، ما يعجبهم هذا كان محجوب عند قناة تلفزيونية يشيلونها. Donc هذا message موجه n'importe quel بنادم وشوف هاد la vidéo تا وخير. شايف كان les contents اللي هم قدامك تاع الدنيا كامل تخير. وبعكس ذلك يرفعون من شأن هؤلاء التافهين والناس للأسف تتابعهم. Parce que حتى تدعم بنادم الرديء اللي ما عنده حتى محتوى واللي راح يضيع لك وقتك، ولا راح تدعم الناس المبدعة الأسطورية اللي حتعلمك كيفاش جديدة اللي تقدر découvrir ولا développer بهم روحك. So that's it. كاينة حاجة قريب نسيتها اللي هي صناع المحتوى. هذا message ليكم كصانع محتوى، سقسي روحك est-ce que المحتوى اللي راك ديرو عنده معنى ولا عنده رسالة هادفة ولا juste نتايا راك تتمهبل وتتحرش بالناس. هي من انت ماكش تحرش بالناس، هي الناس راهم يحرشوا بك. Mais معليش روح régler خمم من بعد واش حيصرى. Est-ce que كي تكبر تزوج تجيب دراري، est-ce que وليدك حي يقدر يريسبكتيك، شغل يشوف يقول بابا كان حاجه شي كوره، ولا كي يشوف دوك les vidéos تيك توك والله غير لو كان انا كان بابا يدير هاد l'affaire انا دوك راني نحرش بها. شايف تما خمم شويه الام بعد، ما تخممش دوكا شايف، خمم لها. وقال لك ثاني بلي يوتيوب ولا الاطباء النفسيين ينصحوك باش تشوف هاد les vidéos. قال لك بزاف ملاح للبنات، ماك شايف، قال لك مليح تشوفهم. Peace out. شغل دخلت للدار، راني ب outfit، نهيت حوايجي، درت ما بديت نصور. شايف شغل vraiment تحس روحك bizarre، ما بعيد est-ce que.